عندي موحويجة وحويجة من الكبار، قهوة والدار قريبة ماهوش بوتينا، متعوبة البرا زيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار. العالية مسكينة خايفة من الدرة في الدار، والبحري بالعافية نسكن بالشعبي نار، بفجور جلاوي والضاوي صبار، والغالي هواوي يتبسم كي النوار. المكتوب حلال عليك وعليها، قالوها ناس زمان لمحميتها الجبال. المكتوب حلال عليك وعليها، قالوها ناس زمان لمحميتها الجبال. الحشايشي مصروع صواب، المعيشة نساتو سفيني، تقول شي مسكين سكو داب، تخلخل مخو ماريني. القهوة عند الباب، هذا المزاد العلني، لا تنسى حق البلاد ادي خويا ساميني. حويجة وحويجة من الكبار، قهوة والدار قريبة ماهوش بوتينا، متعوبة البرا زيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار. والبحري بالعافية نسكن بالشعبي النار، بفتشور جلاوي والضاوي صبار، والغالي هواوي يتبسم كي النوار. العالية مسكينة تخاف الدرة في الدار، عبي موحويجة وحويجة من الكبار، قهوة والدار قريبة ماهوش بوتينا، متعوبة البرا زيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار. عبي موحويجة وحويجة من الكبار، قهوة والدار قريبة ماهوش بوتينا، متعوبة البرا زيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار. والله يا موح لو كان ما شديتش في ال poteau تاع stop لو كان راني جبت سناني في يدي اليوم. وانتي وزلقك ياه كاش نهار نلقى عندك carte grise. ايه انت ديما تمشي في الطرق نتاع الطوموبيلات. واش ندير؟ وين حبيتني نمشي؟ التروطوارات علاه داروهم ولا رجعوهم بالدراهم. كي يكون عندنا تروطوار كالعالم، السلعة تاع الحوانت معمرة الدنيا، وزيد الطواجن، البيض، الجيجان، المحاجب، واش نقول لك؟ وانت واش دخلك في الحوانت؟ يا اخي قلتي لي نروح للحمام ونجي. راه الحوانت هما اللي جاو لعندي. ايه صار مالا ولاو الحوانت سيمشيو. من الصباح وانا نقول لك باللي السلعة تاع الحوانت هي معمره التروطوار يا موح. يا وشي هذا ولفنا بيه. قولي لي وزلقك. هذاك اللي بيع لاتاي. ايه عرمة تاع لاتاي قديم ولا ما على باليش زلقت وجيت على راسي. هذا ما كان. اي تسمى الماء تاع لاتاي هو اللي زلقك. وين بلاصة الحانوت تاعو هذا؟ ماشي حانوت، عنده طابله تروطواري. ماشي حدا الحمام تاع النساء؟ لا لا هذا جاي غير قدام القهوة تاعك. ايوا مليح، يبيع غير التاي. يبيع كيما انت بصح قهوة بالروادي. ما تقولي ليش عنده موتور؟ على حساب واش شفت ما عندوش. وتوقبتي عليه مليح؟ شفتي الداخل كان كاين موتور ولا ما كانش؟ راني نقول لك سناني قريب جاو تحت ال dos d'âne، يد في الارض ويد في البرويطه. يا موح كيفاش حبيتني نشوف ولا عنده موتور ولا ما عندوش؟ ايوا. رويطة فوق التروطوار. إيه ذي مليحة. غدوة. يلا يلا قرب قرب، اروح للعشعاشي، تعالى لحبيب الغاشي، اتاي premier choix والقهوة صفاي تنحي الغمة. يلا. والله غير صدع لي راسي والصوت نتاعو ولاحق حتى اللهن. جاب لي ربي ال réseau تاع القهوة هو اللي راه يجي فيه لهنا، وبالك تحكم له عندنا هنا. كيفاش؟ خاطر الشوط تاع القهوة راه طالع بزاف. يجي يبيع هنا قدامي. ماشي مولف تقول الرزق وعلى ربي. يلا قرب قرب، اروح للعشعاشي حبيب الغاشي، اتاي premier choix والقهوة صفاية تنحي الغمة. يلا قرب قرب. وقيل عمي موح قرب صاحب دعوتك. ما تخافش، درك 4 ساعات قرص له القهوة، يهز قشو ويفحت. وقيل راح يطيح علينا السوق هذا نشوف فيه. علاش خوفك هاد الفكرونه؟ والله ما يدير شعره. صباح الخير يا الحباب. صباح الخير يا المخضرم. واش راك تشوف فيها في عصر هارون الرشيد؟ الناس تتخضرم في الشعر، وانت يا سي بودينار تتخضرم في القهاوي. واش راك تقول؟ يحب يقول تجيب التاي تاعك من برا وتجي تجمعه هنا عندي، والله ضربتك السمش. الله غالب، لاتاي تاع العشعاشي بنين، وزيد يسوى غير 700 برك. كيفاش تحبني ما نتخضرمش؟ نتخضرم بالسيف عليا. اربح يا كلحان، قرب يا عطشان، التاي بالكاس والقهوة بالميزان، والخلاص إلى كتب الرحمن. يلا قرب. أبا بابا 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 بابا، هذا لو كان يزيد فيها ربع ساعة خلاف ونقول لك والله غير يولي يقطع العين ويضرب خط الرمل. وقيلا قركم ها، ولا قتلتكم الغيرة والحسد ها؟ أوه، على بها القهوة فرغت، العشعاشي داكم الغاشي. سي موح دوق هذا شحال بنين. دروك حكمت لي على قهوة صفاي. اعطيني قهوة صفاي العشعاشي. واش حاب يحبس لي قلبي هذا؟ تعرف بودينار؟ مانيش على بودينار. من علي يعني على هذاك الفم الراشي هذاك العشعاشي. والله اليوم ما تفرج معاه. ما تقلقش روحك يا عمي موح، ولا غير يزيد شوية ويروح يروح عند ميمته. هو خسرها، والله غير خسرها. واليوم ندير به دودانه، نسمعوا بالقهوة ونغسلوا بالتاي نتاعو. يا العشعاشي بالعقل بالعقل والو. يا العشعاشي عمي موح، يا العشعاشي. فإذا كان الفرد منا لا يعي مكنوناته فهو إذن لا يعلم من يكون. فالإنسان خلق متكامل التركيبة الفيزيولوجية. فالإنسان خلق متكامل الأحاسيس ومنسجم التركيبة الفيزيولوجية، فحتما ومنطقيا هو الشخص الوحيد الذي يحق له أن يعرف من يكون. وردة وردة وردة، خلعتني. كيفاش دخلت؟ وقتاش وانت هنا؟ أنا هنا من الإنسان ومرتكبة الفيزيولوجية والإنسان. خلاص خلاص خلاص، راك حتعاود تقرا لي الكتاب انت تاني. وشنو هذا؟ هذا رافعي العشاء عشي. جاب بابا خدام جديد وانا ما على باليش. يا ماشي خدام جديد. مالاتك شريتو من ال marché. على بالك ويفيق بك بابا. شوف يا خو شحال تخلص؟ ما نبيعش. يفيق بيا ولي وشنو؟ شريتو انا شاشي لما ال marché. بابا يعرف هاد العشعاشي. يعرفوا برك. يا راهو يبيع قدام الباب. يبيع عند القهوة تاع بابا. وبابا واش دار؟ بابا واش دار؟ يا جاب لي ربي اليوم واحد تنوض النار بيناتهم، واحد تشعل. les pompiers رحلو. تعرف شنو راحو؟ هذاك ال numéro تاعهم عيطوا لهم. واش ما يكون؟ نقول لك من جيبي ال numéro تاعهم. شوفي الدنيا فيزيولوجيا. كملي مع ذاك ارسطو. ارسطو كيف كيف؟ بنيا. هذا معلمها. هاي يلا يا جماعة يلا، الاخر وما يلحقش، اللي يشرب قهوة موح يقطع البحر ويروح. نعم احنا رانا نقولوا لهنا السومه الزينة والسلعه الحنينه. يلا يلا القهوة بالشيح ولا تاي بالنعناع الاخضر يريح. عاد عمي موح السوق مفتوح، يبيع لكم يبيع لكم قلب مشروح. ربعة بريس ربعة بريس يا خوتي، ب1000 فرنك برك، 1000 فرنك برك يا الزوالي، 1000 فرنك ورطل سكر بالسومة مسموح يا جماعة، بالسومة مسموح. يلا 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 يا جماعة يلا. ايا ويا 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 ويا، اللي ما عندوش دراهم يدي لاتاي والقهوة ونزيدوا له دراهم. العشعاشي راه يقول لكم انشع القلب، وعند العشعاشي يا خويا باطل تشرب. ايه يلا عند موح اشرب وروح. اني ها 10 20 هنا، هات 4 كاسوس ببلاش. يا دي ما تشرب باطل انت. ايه هات برك. العشعاشي سوق ومشي. ومازال ما حكيت لك والو. باباك راه يسوفري مان. وين نروح؟ نلقاك قاعدة في طريقي ولا جايزة. خليه نقعد بعدين. يا والله لو كان جيت راجل غير نشرب من دمه. يما الا راكي على العشعاشي وبابا راجل وما قدلوش، وزيد ما تريسكيش بالك دمو مر. بابا ما يقدرلوش، بودينار وقدر له. بودينار القد يقدر له، بصح انت وليدي راك داير فيه حاله في المسيد، استعرف بيك. يا درا بابا مسكين واش هو داير دوكا مع العشعاشي؟ بالك حلقو. العشعاشي داير باشي ويخطف من جيوب الغاشي. راني خايفة غير على جيب الموح ديالي مسكين، ربي يجيب الخير. العشعاشي ما يحتاج assistante. نقول لك واش يحتاج؟ jardinière تروح تجيب له النعناع. وعندك زوج جازوزات ويا تاي منعنع قهوة مشيحة لعند ابراهيم. واش عجبك الخدام الجديد؟ والله غير طوعته. نموت ونعرف كيف طوعتيه يا عمي موح. على بالك العياط والتبريح نتاعو انت حبستيهم له خلاص. عمك موح مول النية شي ما يخفى عليه. جاب لي ربي يا عمي موح العشعاشي ما لقاش وين يبات، على هذيك دار هاد العفسة باش يلقى بلاصتو في القهوة. والله حاكموه هنا بان نحيلو الفوخ والزوخ نتاعو. عمي موح. نعم. واش راني عاجبك ولا غير شوية؟ والله راك مريقلي كي الساعة. صحيت. العشعاشي. نعم. راك اسمع. جا الماء والعشعاشي في يده حكمه، وعمو موح هو مول الكلمة. يلا العب العب، خدام القهوة عمره ما يتعب. هاي عمي موح. نعم. هذا لقيتو ولا كتبت له ولا واش؟ راني معول ندير كامل الجماعة نتاع طروطوارات كل عشعاشي هكذا نستفادوا منه في اطار القانون. على حساب كلامك معول تطور النشاط نتاعك في محاربة السوق الموازيه هكذا. كل واحد في النشاط نتاعو. انا نتخصص في القهوة الموازيه وكل تاجر يتبع صحابه. على بالك عمي موحى هذا لو كان يزيد نهار خلافه هنا نقول لك والله غير المشتري ما يخرج منه. انت ما شفت الصباح كي يجي كفاه يصدموا عليه المشتريه والله غير طفيل مربوح. يا العشعاشي اربح. نعم عمو موح. قل لي انت التالي تبيع فيه والقهوة اي منين تجيبهم؟ واش عجبوك؟ سبحان الله والله تقول ندير على الجمر. نقول لكم ما تقولش المشتريه. علاش؟ هو انا نخلط نتاعي مع نتاعكم. قول برك قول برك والله غير سرك في بير. قول. ايوا انا نجيب فيها من القهاوي نتاع برا ونخلط ونبيع. ايه تسمى تجيبو طيب. لا لا شوف عمو موح. حنا نتاع طوابل، لا مراقبة لا نوعية. انا ندور على القهاوي التاي اللي يصبح لهم هما يعطوه لي باش نرميه، بصح انا نزيد له شوية قطران ونبيع ماني خاسر والو. وزيد بيناتنا حتى القطران نجيبو من عصير الربط باش عم بالي. الله يبارك الله يبارك عليها. عندك صياح تاع بعير ياه، وما تخافش على صحة الناس. علاش نخاف؟ واش من صحة الناس عمو موح؟ البلاصة اللي نبيع فيها ما نزيد ليهاش غدوه من داك. نقول لك حاجة، ايه ها باقي لي 4 فيلاجات ونكمل البلاد هذه نمشي لبلاصه واحدة اخرى. شي عندي تجارة اخر الزمان والعشعاشي يدور في كل مكان. هذا هو حال اللهفان يا اخي، حاله يا اخي. وانا نمشي من هذا المكان. اي خليني 10 20 خليني ما تهربش معنا يا 10 20. وهي واحد العفريت. عمي موح حويجه وحويجه من الكبار، قهوة والدار قريبه ما هو شي بوتينا، متعوبه البرا وزيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار. العالية مسكينه خايفة من الدرة في الدار، والبحري بالعافية نسكن بالشعبي نار، بفجور جلاوي والضاوي صبار، والغالي هواوي يتبسم كي النوار. المكتوب حلال عليك وعليها قالوها ناس زمان المحمية تهد جبال. المكتوب حلال عليك وعليها قالوها ناس زمان المحمية تهد جبال. الحشايشي مصروع صواب، المعيشة نساتو سفينية، تقول شي مسكين سكو داب، تخلخل مخو مارينية. القهوة عند الباب هذا المزاج العلني، لا تنسى حق البلاد ادي خويا سميني. حويجة وحويجة من الكبار، قهوة والدار قريبة ما هو شي بوتينا، متعوبة البرا بزيادة دخل الدار، سيها مرة وحجب وقعد نهار.